On a specified Now playing. Lieutenant. Channel. نشرة أخبار DZK. انفجرت خصوة ناسفة في إحدى تجمعات group ال HP، مما أدى إلى انشلاخ قشور صرم طيز جهنم، وحريق في عنابة أخت قناص، وارتفاع ضغط شهوة العير لدى النقبليون. أما بالنسبة للأخ مجرم فقد شوهد حاملا فردة كسر ضيعته اليمنى راكضا بها إلى إسعاف العير. وعن شهود عيان نهض الأخ سفاح بعير ذو درامة كبيرة ولم يوجد له أثرا بعد الحادث حسب قول الشاهد. سود عليه. معنا من موقع الحدث مراسل ال DZK ثندر زي. الو اخ ثندر، تسمعني؟ ايه اسمعك. اخ ثندر، ممكن تشرح لنا الحالة؟ والله يا اخ بيرهم حالتهم حيل مستعصية، وهاي الخطوة الناسفة انا حسب ما سمعت هم كانوا مستهدفيها بس طقت عليهم، والاخوان هنا مثل ما تسمعون اشلاء طيازتهم صايرة 6,000. انا اخوك اخ ثندر، ها شنو صار يمك؟ بيرهوف يمكن قفيص طيس طنطا الانفجار. الو ظهر انقطع الاتصال. على كل اخوان، خطيه group ال HP، اطفال بعدهم كل شيء ما افتهموا من حياتهم، وعندهم فد ماضي مشهود نحب نذكركم به. خلونا ناخذ نبذه عن ماضي طيز من عندهم. ها ايش عندك؟ ها ايش عندك؟ هسه الها افتهمناها، الها شنو هاي؟ لغة الحمير؟ شهيد الخصوة. عود يعني شنو؟ ابو يابا انا شنو انزل دسات؟ ابو يابا انا هاي لك ابو يابا شنو؟ ابو يابا عود على ابو يابا، هو عود مسوي روحه يحكي عراقي. لك بابا روح تعلم احكي عراقي، يلا تيجي تسوي سكت. اقول لك شنو يا حزيره يعني؟ اقول لك شنو يا حزيره يعني؟ لك حزيره شنو؟ لك بابا اسمها حزوره، ما تقول لي ايش بيه لسانك؟ سخونة العير. كلمات الكورس كل مقطع شكل، انا اول مرة اشوف بحياتي diss كلمات الكورس مالته كل مقطع شكل. كورس منو هذا؟ اخاف صاحب اختك اسمه نورس. بابا انت اذا ما تعرف تحكي انجليزي وتلفظ الانجليزي عدل ليش تقلد على العالم؟ ادري كورس منو هذا؟ بابا اسمه كورس. Wait a minute, motherfucker. Wait a minute, motherfucker. شنو؟ Wait a minute هسه يجي على الطريق لاقف. يعني شنو هسه عود انت لوتي؟ ده تصحح له؟ بابا هو ما قايل one minute، هو قايل wait a minute بلغة ال slang، يعني wait a minute. زين افتهم يا حمار، افتهمنا عندك خلل بلسانك، باذنك هم عندك خلل. صدق من قال عليك نايزي اخرز واخوك منغولي. طبعا كلامي موجه ويعرفون روحهم من هم اللي انا قاعد اعنيهم، منو. ادري ايش بيك دتعتعت، شنو خايف من عندنا؟ عود يذب لغزات هو ابو ضرطه. قبر لفك لانه دسك مالتك مملل كلش. لك زلمة طاح العير، مملل شنو؟ ممل اسمها دماغ القيوه. انا ما راح انزل بعد مستواي وانزل عليلك لانك انت واحد حشرة. انزل عليلك. عليلك شنو؟ هالشبه مال نايزي قامت زلبط بحلقك؟ اسمها عليك يا خنزير. يعني انتم قدامى كلش قديمين. كل زين قلتها بلسانك انه احنا قدامى وعدنا اعمال، مو مثلكم نايمين بالتقسيمات. يلا اشطح. والله العظيم يعني من اشوف انا هيك شيء اصلا انزل راسي. طبعا تنزل راسك يا حشرة، لان احنا اسيادك واسياد جروبك كلهم شلع، وما حد بيكم يقدر يرفع راسه بوجهنا. طبعا هاي نص الكسرات اللي بال skit مالتك، وكافي مرة تفضحك اكثر. يلا اضرب دقله وبعد لا تتقارش ويانا. بيرهوف زي، بندر زي، احمد جاكي، fuck HP.